بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا اليوم إن شاء الله راح نشوفوا تمرين في السيركوي مونوفازي. التمرين الخامس هذا هو إكزرسيس بين لي زيكزو اللي لازم تحلوهم اونتيتي. إذا واش راح يقولنا هنا؟ عندي اون انتربريز كومبورت 3 اتولي، دونك عندي مؤسسة فيها 3 ورشات. dont les puissances respectives consommées sont معناه كل مؤسسة عندنا la puissance consommée. Donc pour la première entreprise عندي S1 la puissance apparente S1 est égal à 25 kVA où le facteur de puissance cosinus phi 1 est égal à 0,6 inductif. وعندي le deuxième atelier consomme une puissance apparente de 40 kVA avec un facteur de puissance de 0,8 aussi inductif. Et le troisième atelier consomme une puissance de 60 kVA avec un facteur de puissance de 0,9, mais cette fois, le facteur de puissance est capacitif. Donc, la première question, déterminer la puissance apparente totale consommée par l'entreprise. Et la deuxième question, déterminer le facteur de puissance totale de l'entreprise. Donc, هنا إخواني لازم تفهموا مليح لينونسي دو ليكزيرسيس باش تقدروا تحلوه، وفي نفس الوقت نغتنم الفرصة باش نشرح عدة نقاط. إذا هنا أول ملاحظة أنا حاب نذكركم بها أنه معطولي دي بيسونس أبارونت. كيفاش عرفت أن دي بيسونس أبارونت؟ ماشي من اسمهم اس، نو، عرفتهم من لينيتي نتاعهم. أنا إون فوا نشوف اون بيسونس اون فيا ولا اون كيلو فيا نعرف بلي سيت اون بيسونس أبارونت. دونك أول حاجة عطالي دي بيسونس أبارونت. دوزيام شوز لازم نعرفها، نكتبوها معليش. أول حاجة عطالي اون بيسونس أبارونت. واش نفهم بيسونس أبارونت يا جماعة؟ واش نفهم بيسونس أبارونت؟ نفهم باللي سون دي فيكتور. واش نفهم بالدي فيكتور؟ نفهم بلي لا سوم ني با الجبريك، معناها ما تقدرش دير اس 1 بلس اس 2 بلس اس 3 يتيغال اس توتال، هذه ما تقدرش ديرها. لازم دير اس فيكتور يتيغال اس 1 فيكتور بلس اس 2 فيكتور بلس اس 3 فيكتور، ولا نومبر كومبلكس بلس نومبر كومبلكس بلس نومبر كومبلكس. كي نقول لكم النومبر كومبلكس واش معناه؟ معناه دير لا سوم دي بارتي ريال وحدهم ودير لا سوم دي بارتي ايماجينير وحدهم. الخلاصه باش ما نطولوش ونتلف لكم، لازم تجمع اعداد مركبه وليس اعداد حقيقيه. كي تلحق لا بيسونس ابارونت لازم تنتبه باللي ما تقدرش دير الجمع. واش معناه ما نقدرش الجمع؟ شوفوا معايا هنا عطاو لي 25 40 60. إذا غلطت تحياتك لو كان تكتب لي 25 بلس 40 بلس 60، أنا نقول لك بلي اس توتال لا تساوي 25 بلس 40 بلس 60. هذه لازم تكتبوا لها مليح هكذا. هذه غلطة تحياتكم اللي يعاودوها كل عام في ليكزامان، ما تقدرش ديرها. كيفاش ديرها؟ دوك نشوفوا، وهذا هو لوبجيكتيف من ليكزيرسيس، أننا ننبهوكم أنكم ما تجمعوش لي فيكتور. هذه لا بروميير رومارك. قبل ما نحل التمرين نزيد لا دوزيام رومارك. دوزيام انفورماسيون عطاوها لي، عطاني لو فاكتور دو بيسونس. صح، لو فاكتور دو بيسونس واش معناه؟ كيقول لك واش معناه؟ معناه في سوبيريور ا زيرو. واش معناه؟ يقول لك كاباسيتيف، معناه في انفيريور ا زيرو. تتقول لي واش من الفايده؟ بوركوا؟ نعطي لكم الفايده. شوفوا معايا، كوسينوس موان 30 إيتيغال ا كوسينوس 30. نلقاو نفس النتيجه. علاه؟ لأنه سي فونكسيون بير، داله زوجيه. بار كونت
sinus moins 30 يساوي sinus يساوي moins نديرها بالأحمر يساوي moins sinus 30. دونك شوفوا الفرق. بالكوسينوس ما نقدرش نعرف حقيقة الزاوية، لأنه كوسينوس تاع إكس إيكال كوسينوس مو إكس، بارابور بالسينوس نقدر نعرف حقيقة الزاوية. واش حبيت نقول لك في التمرين؟ أنا هنا قلت لك كوسينوس في إيكال 0.6، دونك في تقدر تكون موان، تقدر تكون ألي نيجاتيف، تقدر تكون ألي بوزيتيف. دونك أنت ما راكش عارف في كي تلحق للسينوس ما راكش عارف واش تدي. بار كونت كي نقول لك اندكتيف راني انديريكتومون نقول لك في ألي بوزيتيف، دونك كي تلحق للسينوس ديها بليس. كي نقول لك كاباسيتي راني نقول لك باللي كي تلحق للسينوس ديها نيجاتيف. دونك مع لابليكاسيون تاع التمرين تفهموا. بون نجو دوك نريبونديو على لا بروميير كيسيون. ديتيرميني لا بيسونس ابارون توتال كونسومي بار لونتربريز. دونك واش لازم ندير هنا؟ بور كالكولي اس توتال هكذا لازم نعرف بلي اس توتال ايتيكال بي توتال بلس جي بي توتال. هكذا تحسبها، ما تقدرش دير لاسون. دونك il faut calculer P total qui est égal à P1 plus P2 plus P3 وتحسب P total qui est égal à P1 عفوا P1 plus P2 plus P3. دونك كيفاش نحسبوا لي بي البيسونس اكتيف كيفاش نحسبوا لي بيسونس رياكتيف؟ دونك واش راح نديرو الجماعه؟ راح نعرفوا حنا باللي P1 est égal à S1 cos phi, P2 est égal à S2 cos phi 2, P3 est égal à S3 cos phi 3. دونك هادو كامل عندي يا جماعه في لي نونسي في ليكزيرسيس كامل عندي. دونك عندي 0.6 0.8 0.9. دونك 25 fois 0.6 40 fois 0.8 ou 60 fois. ومن بعد ديروا لابليكاسيون نيميريك بيان سور يخرج لكم اون كيلو وات، على جال هذا راهم اون كيلو. دونك لو ريزولتا راح يكون اون كيلو وات. كملنا مع لي بيسونس اكتيف، نروحوا لي بيسونس رياكتيف. Q1 تيكال S1 وشنو؟ سينوس في 1. دونك هنا تحتاج تعرف لا ناتور تاع لونغل في. اسكو لونغل في اي بوزيتيف ولا لونغل في نيجاتيف؟ هنايا مادام قالوا لنا اندكتيف دونك ندي سينوس في سوبيريور ا زيرو. نجي نحسب بعد كيلو S2 سينوس في 2. قالوا لي inductif, donc toujours il est sinus phi 2 supérieur à 0. Q3 est égal à S3 sinus phi 2. هنا قالوا لي capacité. دونك يا جماعة ندي سينوس في 3 انفيريور ا 0. قد واحد يسأل يقول لي كيفاش نجيبو سينوس في، كيفاش نجيبو في؟ أنا نقول لكم سهلة، لأنه عندكم الكوسينوس تروح تجيب لا كوسينوس تجيب الفي ثم تحسب سينوس في. سوبوندون هنا تديه بوزيتيف بوزيتيف، هنا تديه نيجاتيف. إون فوا تحسبهم بيان سور يخرج لك بالموان. إون فوا تحسبهم تقدر تحسب مانتونون لو بي توتال، تقدر تحسب لو كيو توتال. إون فوا عندك هذا تروح تحسب لو اس توتال اللي هو بي توتال بلس جي كيو توتال. سي ان فيكتور
Le module de S total, voici la racine de P total au carré plus Q total au carré. وهكذا رانا حسبنا لا بويسونس. لابليكاسيون نيميريك كي تحسبوها ما تلقاوهاش تساوي لكم 125 كيلو فيا، يعني واحد تلقاو العكس. اذا هنا هذه سي لا بويسونس توتال. اللي يحب يحل جرافيكمون يا جماعه une deuxième méthode. Deuxième méthode اللي يا جماعه يحب يحلها جرافيكمون. حنا نذكركم بلي عندنا لو تريونغل دو بويسونس، عندي P1 Q1 S1. دونك يا جماعه فيكتوريالمون واش دير لا بويسونس P1 هنايا، دير لا بويسونس P2، دير لا بويسونس P3، P1 P2 P3. من بعد واش راح دير؟ عندك Q1 elle est positive، Q2 elle est positive، Q3 elle est négative. ديري لتحت لأنه السينوس في il est négatif. ومن بعد ترسم لو فيكتور تاعك هو S توتال، ولونغل هذا هو لو فاكتور كوس في، كوس لونغل هذا هو لو فاكتور دو بويسونس توتال. دونك هذه اللي حاب يخدمها فيكتوريالمون. دونك واش راهم يقولوا؟ راهم يقولوا لنا دونك ديتيرميني لو فاكتور دو بويسونس توتال. هذا يعني كيما نقولوا فرع عن الاصل، لانه كوس في توتال ما هو الا لو بي توتال على لو اس توتال، ولي دو كنت حسبتهم. دونك هكذا تقدر تحسب لو فاكتور دو بويسونس توتال. ليزابليكاسيون نيميريك ما درتهمش يا جماعه، لانه عندكم في لو سيت لا سوليسيون تاع ليكزيرسيس بلابليكاسيون نيميريك. دونك هنا حسبنا بي 1 جاتنا 1500 15000 وات، هنا عندي 32 كيلو وات 32000، هنا عندي 54000 ولا 54 كيلو وات. ندير لا سوم تخرج لي سيت فالور. كي نحسب لا بويسونس رياكتيف لو سينوس بوزيتيف دونك تجيني 20000، هنا تجيني 24000، هنا تجيني موان 25800 على جال الي كاباسيتي دونك نيجاتيف. دونك كي دير لا سوم هنا راح دير لو موان اون رياليتي، هنا ندير لكم بلوس مي كي 3 الي نيجاتيف. من بعد تقدر تحسب لا بويسونس توتال. هنا اللي يحب يخدم بلا ميثود فيكتوريال وتجيكم لو ريزولتا توتال لو فاكتور دو بويسونس. دونك هنا شوفوا شحال جاتنا 1000 عفوا 100000 126,70 فيا. شوفوا شحال لا فالور، نجي نكتبها هنا. شوفوا الغلطه اللي كنتو حطيحوا فيها. لو كان حسبنا 40 بلس 60 600 125، دونك تجيني 125000 فيا. اسكو سي لا ميم شوز؟ ماشي لا ميم شوز. شوفوا شحال كبيره هذه بارابور لهذه. دونك يا جماعه ردوا بالكم، هذه الي فوس، ما تقدرش دير لا سوم دي موديل. دونك الى هنا انتهى التمرين، هذا التمرين تاع تايسيكي مونوفازي. الى تمرين اخر ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.